اسلام هذا مات صح. اسلام راني نهضر معاك يا خويا، نوض خلعتني عن بالي مات صح. بابك معليش نسقسيك. وش بيك؟ فهمني شكون هذا اللي حاب يقتلني. بابا نوال دوك نفهمك عفسه ما تنساهاش. ايه ماذا بيك ترفد المخلوقه هذيك وتروح تبعد كاع منا، خشتا راك مديكلاري ميت، لو كان يصيبوك هنا راح دير لي مشكل، ماشي انا اللي يديروا لي مشاكل، خاطش انا هو المشاكل. صح فهمت؟ هيا قلع ولا اصبر اصبر، نعطيك نصيحة من عند مجرم بسيط، بالك ربي يعطيك فرصة واحدة اخرى تخمم في الزواج. هيا قلع هيا. شكون هو يعيط دوكا؟